حصاني قد كان دلال المنايا فخاض غمارها وشرى وباع، وسيفي كان في الهيجة طبيبا يداوي رأس من يشكو الصداع. أنا العبد الذي خبرت عنه وقد عاينتني فدع السماع، وتظن أنك اقتربت منه فإذا بالمسافة شاسعة، وتظن بأنك تخطيته فإذا بالفراغ كبير، وتظن بأنك أسقطته فإذا هو كالجبل لا يهتز. العنوز وشمر أبو نواف العنزي أو عبد الله الجلفاوي، شمر وعنزه. يقول نطلق طناخة راس حنا مطانيخ، ولا نهتم الهرج النفوس المريضة. عنزه وشمر حنا للعز تاريخ، تاريخ واضح في الخطوط العريضة. ابو نواف العنزي جتك بطقة السلفر وبجمع 500 ريال، بس عبد الله الجلفاوي يقول لك من عنزه الشمر، من ابو نواف العبد الله، ومن العنوز الشمر، يعني بجمع السلفر وبال500 ريال. اقلع بيها يا ابن الحطاب، شال شال. الجلفاوي من عيون عبد الله الجلفاوي لابو نواف العنزي، بس ابو نواف، بس ابو نواف، بس ابو نواف. عبد الله الجلفاوي، ابو نواف، ابو نواف وعبد الله الجلفاوي. هكذا وبالعكس يا ساده، فقط الجلفاوي لابو نواف وقطع، يعني بس احنا، بس احنا. نعم، ابو نواف العنزي وعبد الله الجلفاوي وقطع. غلطان بينا تندك، جابك علينا ايش جابك؟ هديت وتريد الكون، مجنون انت وش صابك؟ ابو نواف العنزي وعبد الله الجلفاوي. الخيل من خياله والشيخ مو بعقاله، لا والله الشيوخ تريد افعال. الخيل من خياله والشيخ مو بعقاله، مو بالحكي بين شيوخ، بين الشيخ بافعاله. انا اشهد الجلفاوي حكي صعب من نحكي، اخلى الاطرش يسمع، فعلي صعب لي انه مثل البروقة تلمع. ابو نواف الجلفاوي يعني كبار صار يا ساده. شمري انا اصلي، ابن شيوخ انا نسلي، مربع الكرم والعز وضع نواف ويطلع لي. نعم نعم، شو يقول ابو نواف العنزي؟ شو يقول؟ اسمع الجديد. الثنايا تمهيسين على الارض نذبح للضيف، عنوز يا اهل الدلة فالمعركة يا اهل السيف. اسمع الحبابيات، ابو نواف العنزي وعبد الله الجلفاوي، عنزه وشمر. الحبابيات تتكلم هنا، جرير حباب عصر العيون، ابو نواف العنزي والجلفاوي. شان شان. وكل رجال رجال ولا هي والبلمال، فاكرين الشغلة سهلة، مرجل اقول افعاله. المرجلة ما تنباع، وانا اللي خاويت اشباع. عبد الله يا الجلفاوي العنوز حيا الاطباع. الدنيا كلها تعرف شوارب انا مخوف، بغيابك يا ابو نواف اللي يسمع باسمك يرجف. هالقيادة بس لنا، لا حد يجي قابلنا ما حد يندم ونرد خسران اللي يجي ويدحمنا. ابو نواف العنزي وعبد الله الجلفاوي بالمرج لا نعطي دروس، احنا المتهم من الفلوس. التقوا راسوي بالله اللي ما عنده ناموس. الجلفاوي عبد الله العيون ابو نواف الاحداث وشمر. البدو يعلي علي باكر يتعب ينزل لي، اني امام الجامع كلها ورايا تصلي. إن ما كبرت ما تصغر يبشر اللي يدور الشر، الما يحترم حاله خشمه يمنا يتكسر. ابو نواف ولي ما يلوي لي نذرع ناخذ حقنا ثلث ارباع، المستغني عن عمره ندمايته نروي القاع. يعلي وباكر يتعب ينزل لي. اني امام ابو نواف كلها ورايا تصلي. غشيم اللي ناطحنا يتورط يباطحنا، نمحو وجوده يخلص احنا اللي احنا. يا ابو ماهر اليامية، ابشر يا ابو ماهر امر من الله جان شبيدي على كتابه، جفاوي من الله جاني شبيدي على كتاب ابو نوافه. يا ابو نواف ظليت برج والغالي لما انفعت باسبابه. جديد جديد جاري الحطاب غنيت شغله هلا نمثل في البيحنا. ابو نواف بتمشي بحوش البيت حجل الذهب الورده. عبد الله عبد الله الشفاوي يقول لك متربي بصدر ديوانه. متربي بصدر ديوان بالمجلس دلة وفنجان، فاتح صدري للنيشان عن موت ابصم ببهاني. متربي بصدر ديوان. اخوك اللي يحمل همك اللي جابت امك. اخوك اللي يحمل همك اللي جابت امك. عزازي الجلفاوي يوجع وكل شي يوقف انا وقع بضيجة يمك. ديعة ديعة عزازي يلا بعض العالم ما لا تخجل، عادي واحدهم ينذل. تشتريهم بريالين من سوق الجمعة بأقله. يوني هي هي هي. جفاوي ابن عشيرة، رابي رابي عشيرة، واني ابن عشيرة شايل بعروقي غيرة. جفاوي عبد الله حسام. الهيبة عندي تصمت، انا الهيبة الكبيرة. عبد الله الجفاوي ابو نواف. يا ابو ماهر. بس ابو نواف بالنار والشرار، اتبع بالقطاعة الكبيرة. اهو يا الرايد فزعتنا، اهو ما نترك خوتنا ابد ابد ابد. ها هو بشرجية محزن بالعالي نعلي رايتنا. ها هو يا الجوفاوي جيتك من رد الفزعة لبيتك. اخرب بيتك الجفاوي، جيتك من الجفاوي. يعني عبد الله ومني لك العيون كينج العنوز ابو نواف، بس ابو نواف فقط. الجنفاوي ابو نواف كينج العنوز ابو نواف الجنفاوي. واقطع بالقطاعه الكبيرة. هي هي يا ولد. هاو يا الجنفاوي جيتك من رد الفزعه لبيتك. يا ابو نواف ويا ريتك بالعالي نعلي رايتنا. يا ابو ماهر. لبسك من الجديدي كانها بايام العيدي، عالموضة الصف المكياج خيال الحب تريدي. ابشر يلا بيناس لجلال فلوس، بيع الشرف والناموس. المهم تعبى الجيب هيك اشكال توطى الروس يا حيف. لجل العمل ولجل المال دخ شوارب بعض رجال. لازم كل واحد رخيص يكن سبك ناس زبال يا وليه. يا ابو نواف عساسي. فزاعة جينا فزاعة بنفس الليلة ونفس الساعة. هيا ولد الجلفاوي ديعة. ما نترك حقنا وما نسكت، سمونا سيوف اللماعة. عساسي عساسي عساسي. فزاعة جينا فزاعة بنفس الليلة ونفس الساعة. ما نترك حقنا وما نسكت، سمونا سيوف اللماعة. أنا ما يغلط بقناصي للعالم مربي راسي، الغير طبعا الاساسي مخالف صاحب ما طاعة. يا الحبيب كينج العنوس ابو نواف والعيون جيع الخالدي. الله عليك عبد الله الجنفاوي. كل السرد الثانية جرير، بس جرير جرير حطاب. واقطع بالقطاعه الكبيرة كل السهرانين. يا الحبيب مو مرغوب، لا أناقة ولا أسلوب، أم عباس وقالتها مردودة من الخوالد بن عيون جيع العيون عزازي والبدوي ابو نواف والعنزي الجنفاوي كل السهرانين. يا الحبيب بين الناس مثل الوسواس الخناس.